للشعراء قصائد كثيرة تحكي ما يجوب بداخلهم، وبطلتنا لهذه الليلة هي كابتن طيار مريم المنصوري، التي تغنى بها كثير من الشعراء اليمنيون عندما رأوها تحلق بطائرتها في سماء اليمن، فكلهم أرادوا أن يكون فارسا لأحلامها. كان ربما يطربهم صوت طائرتها التي تحوم في أجواء اليمن السعيد. فكان هناك شعراء كثيرون تغزلوا بها، لكن إخوتنا في الإمارات أخذتهم الغيرة والحمية عندما رأوا شابتهم الجميلة ربما ستذهب إلى غيرهم من أرضهم. فكان هناك شاعر ذم بها أهل اليمن، وكان هناك رد من شعراءنا اليمنيين. فلنسمع قصيدة الشاعر الإماراتي التي عبر بها عن استيائه من الشعراء اليمنيين الذين تغزلوا بكابتن طيار مريم المنصوري. أبو يمن، إن مت ما انت بمرحوم، وإن عشت باللي جاك حاضر تعلم. والله ما تقرب لمريم يا مهزوم، على جهنم يا اليماني تولم. إما تموت بقنبلة تغدي يقسوم، ولا تموت من القهر وانت مغرم، ولا تموت من الهوى وانت مسقوم. ما نلت لا مريم ولا مت مكرم. وان طعتني اسمع جوابي ومحشوم، واللي يحشم للخليجي يحشم. مريم ترى حرة ولا تاخذ البوم، خلك على تخزينتك غن واحلم. دور يمانية من القوم في القوم، ما تكلفك بالمهر 20 درهم. ترتاح معها بالمعيشة وفي النوم، مالك ومال اللي مهرها من الدم. مريم تحلق فوق من دونها غيوم، وانت على متن الثرى ومتحطم. ودك بمريم حلم من ضمن الحلوم، ما هي بحولك دونها باب محكم. من دونها يا ابو يمن ألف شغموم، أهل السيوف الحدب والخيل الأدهم. مريم وصايفها من البيض معدوم، بنت الشيوخ اللي تعداهم الذم. شاهينة من فعلها ذل وقروم، كم شامخ خلته كومه مهدم. وكان الرد من شعراءنا اليمنيون كثيرا، اخترنا منها قصيدة الشاعر عماد شوبان البيحاني، ويقول في مطلعها: بسم الله أبدأ شعري بتفخيخ بيت ملغوم، كرامتك على يدي اليوم بتتفجر وتتهدم. ابشر بشظايا أبيات تخلي الوجه مفروم، وردي يخليك كل ما نطقت الشعر تتلعثم. بمسك لسانك واقطعه لك من البلعوم، واشربك كاس يغلي من الخزا والهم. والنعم برجال الخليج من أهل العزوم، هم سندنا بعد الله إذا ثار الوضع وتأزم. الحشيمة لصناديد رجالهم ما هي للرخوم، وانت في ميدان المرجلة أصم وأبكم. وزود المهر عندنا ما له أي لزوم، وش فايدة مهر عالي مع شخص ما يرحم؟ اللي يهمنا المرجلة والشهامة وزين العلوم. نشتري الرجال بأخلاقه لجل بنتنا تنعم، وبنت اليمن ما هي بناقة نزيد في سعرها ونسوم. بنت اليمن جوهرة ما يطولها إلا شارب مدسم. بنت اليمن أصالة عجزت ألقى لها مفهوم، وأعجز أوفيها حقها مهما أقول وأتكلم. وإن جيت أحسب قدرها بالحلي والطقوم، والله ما يكفيني من الذهب والألماس منجم. بنت المنصوري والنعم بها والسبعة نعوم، لكن والله ان بنت اليمن عندي بألف مريم. وانت إن كنت تشمت بنا اليوم ترى دايرة الزمان تحوم. والله إن بلغ الحوثي مراده يا ابن الخليج ما تسلم. حنا نحارب لجل تبقى كلمة الله فوق دوم، ونحمي سنة محمد صلى الله عليه وسلم. نحارب من هان لعرض رسولنا ألد الخصوم. نحارب من خان البلد وسنة الرسول الأكرم. قبل نحمي أرضنا حنا لبيت الله درع من لحوم. قبل نحمي أرضنا حنا لبيت الله درع من لحوم، من كل رافضي عينه على بيت الله المحرم. انت على صوت المكيف تقوم وحنا على صوت الهجوم. انت تشرب صافي زلال واحنا من مر علقم. هذا قدرنا واحنا راضين بالمكتوب والمقسوم، وبإذن الله بيكتب إن الرافضة على يدنا تهزم. ما فيه شي مثل الخيانة يخلي الظهر مقسوم، وخاين الأرض والدين والعرض لابد يرجم. وصالح إن أخذته سهامنا بتصيبه دعوة المظلوم، ما بينها وبين الله حجاب وانت تعلم. والطغيان مهما طال يبقى له إلى وقت معلوم، وينهدم على صاحبه ويعذبه في قبر مظلم. واليمن إن طاحت بقدرة الله ترجع تقوم، دامه مدوم في سنة رسول ربنا الأعظم. والقدر مكتوب باللوح ما هو بمرسوم. إن كتب العسر كتب معاه يسرين للمسلم، وجهنم ما هي بيدك، بيد الواحد القيوم. وش بيدك يا ضعيف النفس غير تسب وتهذرم؟ اليمن أمي الغالية يا الوجه المشؤوم، كيف على كل الغلا تغلط وتتهجم؟ هذه اللي دمها نزف على هيئة هموم، هذه اللي انطعنت بالخيانة بسيف من سم. بلادي، ولا من قلت بلادي أحس القلب مصدوم، وأنا أشوف النساء تترمل والأطفال تتيتم. أم اليمن والله لو لي أرواح بعداد النجوم، لأفديك بها روح ورا روح وأنا أتبسم. ومن يغلط عليك بهديه إهانات بالكوم، ومن يغلط عليك بهديه إهانات بالكوم، بنثر كرامته نثر إلين ما عاد تلتم. شعرك نسمة هوى وشعري مثل الرياح السموم، تتوه في إعصار شعري وتأسى وتتألم. عماد شوبان البيحاني بتركيز عالي الزوم، بيلجم كل من يغلط على بلاده ويتهجم. شاعر شاب من نظرته يخلي الخصم مهزوم، من رابع قصيدة ألقاها وصل حد التخضرم. أنا لساني مثل سلاحي يحب دق الخشوم، وانت لسانك ما يفلح إلا في السب والشتم. كيف يغطس في بحور الشعر من يجهل العوم، كيف إن هاج به البحر وشاف الأمواج تتلطم. في عزا كرامتك أنت عندي اليوم معزوم، بقتل النذل وامشي في جنازته بدون ما اهتم. هذا قصيدي أبداه ببيت ملغوم وانهيه بصرح مهدوم. عمد يا تاريخ أكبر تحطيم جبهة وختم. هذا وسلامتكم، كان معكم الشاعر عماد شوبان البيحاني.